السلام البنات، نتمنى تكونوا بألف خير. شوفوا معايا هاد الكيكه راها كتجي خطيرة، عرفتوا؟ كتجي رطبه من الداخل وكتجي من الفوق مقرمشه ولذيذه لذيذة بزاف. والمهم في هذا الشيء هذا ماشي هو المكون ولا كيفاش غادي ندير الكيكه، لان كلشي كيعرف يدير الكيكه. المهم ان ما كتلصقش في ال moule. هانتوما كتقبطوا ال moule ديالكم، اي moule بغيتو، كدهنوه بالزبده ماشي بالزيت، كدهنوها مزيان مزيان، وكتقبطوا الجنجلان الابيض ماشي الصفر، ولا بغيتو ديروا الصفر ماشي مشكل، ولكن الجنجلان الابيض راه البنات كيجي خطير، كيجي مقرمش وكيجي لذيذ بزاف. كتقبطوا كدهنوا ال moule ديالكم مزيان بهذاك الجنجلان. هانتوما كيفاش درت له انا، كدهنوه مزيان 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 وديروه في الثلاجة حتى كتبرد. الوقت اللي كتصايبوه نتوما هذيك الكيكه ديالكم، هذاك ال moule كيكون في الثلاجة. ومن بعد المهم الكيكه نتوما كتعرفوا ديروا الكيكه، اي كيكة بغيتو كيكة ديال العبار ديال كاس دانون، كيكة ديال جوج بيضات. المهم نتوما كتشوفوا المقادير اللي درت انا درتها بالنكهه ديال الليمون، وراه كتجي خطيرة البنات، كتجي رطبه وكتجي من الفوق مقرمشه وكتجي لذيذة بزاف. كنتمنى انكم تتبعوا هذه الطريقة وتقولوها لي في التعاليق الا عجبتكم، حيت راها كتجي طالعه بزاف وكتجي مقرمشه من الفوق، كتجي زوينة زوينة الصراحة. المهم ان هذا الفيديو درته باش نشكركم بزاف ونقول لكم انا غادي نرجع ان شاء الله معكم في القناة، لان شحال هذه ما حطيت، الظروف كانت شوية بزاف د الحاجات. المهم ان شاء الله الا جبتها الوقت ونقول لكم كل شيء. وهذاك الفيديو اللي حط دابا الاخر اللي قلت لكم انني خرجت ما عرفتش فين غادي نمشي، واحد السيدة قالت لي قراي القران، اختي راني كنقرا القران، وشكرا على الهضرة ديالك الزوينة، شكرا لك بزاف. نتمنى ان ربي ينجيكم من كل الافات ويخلي لكم صحتكم ويرزقكم من حيث لا تحتسبون، وان شاء الله ربي يدرك على وليداتكم ويدرك لكم او وينجحهم ويعطيهم داكشي اللي كيتمناو. يا ربي تستجب لنا الدعوات ديالنا يا ربي. شكرا لكم البنات وشكرا على خطيكم. نتمنى ان هذا الفيديو يعجبكم، ونتمنى انكم تحبوني، ونتمنى انكم تشجعوني، لان القناة من بعد عامين طاحت بزاف ومبقاتش كتشاف، والفيديوهات كلهم ما بقاتش عندهم مشاهده. نتمنى ان هذا الفيديو تبارطاجيوه باش الناس يعرفوا بانني باقا في اليوتيوب. شكرا لكم بزاف، وراني كنحط حتى في التيك توك اللي بغى يتابعني في الصفحة ديالي عندها نفس السمية بالقناة. المهم نخليكم على خير، ونتمنى هذا الفيديو قصير وخفيف على قلوبكم يعجبكم، وتسمحوا لي ان شحال هذه ما حطيت. وشكرا لكم بزاف، وخليت لكم الراحة وفرجه ممتعة. شكرا لكم بزاف.